داكشي او باقي ماشي سنها ديال داكشي، غتبغي دير بحالك. قدامها طريق وحده. اعتقد عرفتوني علاش كنهضر. فرقع في البنات، عياقة في البنات، يجبدوني البنات، يحضروني البنات، والسم في البنات. يا وخايف مرضي ما يبرش، نبقى هكذا انا ويانا. وحدي نص الليلة، لا رحمة لا حنينة ربي انا. السبب بالي معنا زرقا، قولي بها ما يرحم شي. حي لو تعشق. تبطل على غدرها ما مولف شي. كانت حبيبتي ضمتها ما تخدعش يا خويا، ويا قريت فيها الامانة دارتها وما علمت شي. قبايلي قبايلي محايلي محايلي، عقلي فيها كنا درت ندير لك العدوى. كي درتيها. انتي انا je m'en fous ما نخممشي، بدلتيني بالغير كيتي ما تطفاشي، راني مكوي مغدار. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر. اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كالعادة فيديوهات مضحكه، ولا كانت شي حاجة نناقشوها من طبيعة الحال غادي نناقشوها. وتنشكر الناس اللي صيفطوا لنا في الانستغرام باش ندوزو لهم الفيديوهات ديالهم، ومن طبيعة الحال ها الانستغرام ديالنا. اخوان، بدون اطاله، les likes ديالكم، التعاليق، متابعه القناه، abonner، ديروا abonner. ديروا abonner. باش توصلوا بكل ما هو جديد، ونبداو على بركة الله. المهدي وعبد إله وبركة، عبد إله وبركة، المهدي والحسن وبركة، الحسن وبارك عليك. وشوف هنا. اللحيه، درتي كلشي، فضحتيهم، نسيتي حاجة وحده، كون عطيتينا غير الكنيات ديالهم وفين ساكنين. اللي كت partager هذيك الماكل، هذاك l'hôtel 5 étoiles اللي انت جالسة فيه، وهذاك الماكلة اللي ما دايرة واحد 300 ولا 400 درهم، هذاك الطبسي اللي كتاكلها فيه، وهزه هذاك ال sac اللي داير 50,000 درهم ولا كذا، ديري في بالك راه كاينه وحده عندها 14 ولا 15 عام ساكنة في كريان، او ساكنة حتى في حي شعبي، او ساكنة حتى في حي متوسط، او ساكنة حتى في قصر، ولكن راه باقا كتقرا، والديها ما قادرينش يوفروا لها داك الشيء او باقي ماشي سنها ديال داك الشيء. غتبغي دير بحالك، قدامها طريق وحده. اعتقد عرفتوني علاش كنهضر. الهضرة معقولة هي هذه. شحال من وحده خرجت على السوشيال ميديا، وشحال من واحد كذلك خرجوا عليه المواقع. الواقع ماشي هو المواقع، الواقع حاجة اخرى والمواقع حاجة اخرى. الناس تت partager معاك غير الحاجة الزوينه، اما الحاجة الخايبة ما تي partager وهاش معاك. في البنات، والسم في البنات، فرقع في البنات، عياقة في البنات، يجبدوني البنات، يحضروني البنات، والسم في البنات، المشاكل. خونا عنده شي حساب مع البنات. في البنات، مرض السكر من البنات، العصاب من البنات، والزهايمر من البنات، الدرافع في الرجال، العقول في الرجال، والمشاكل في الرجال، والسم في الرجال، السلوكيس في الرجال، والعقول في الرجال، والرافع في الرجال، الخطار في الرجال، والسين في الرجال، والعقول في الرجال، والسين في الرجال، السلوكيس في الرجال، كل شيء في الرجال. سي. مشطو مشطو. سبحان الله، هذا الفيديو غير ديال النشاط. المهم هاد خونا هذا شكيت فيه ولكن ما عنديش الدليل. انا شكيت فيه ولكن ما عنديش الدليل. عنده الحساب مع البنات وتيموت على الرجالة. وامي وسير خلاص، راه بغيت نمشي نشوفو، الله يرحم لك الوالدين. مالك داير ليا القوق دابا؟ ما عمرك شتي الولاد؟ وراه يومين ولا شاد على قبل الطريق، جاي بغيت نشوف الولد، اول ولد ليا، عمري ما شفتهم بصح، راه اول ولد ليا امي. غير بشوية عليك. هذاك راه ولدي. حتى انت راه ولدي، حتى انت راه ولدي. وخليني نمشي نشوف الدري ولا غنمشي الطوموبيل ولا غنمشي بوحدي. حتى انت ولدي، بشوية عليا، خليني ناكل. الله يرحم لك الوالدين، يلاه راه اول ولد ليا، والكبده الكبده راه جاي عليه من طاليا. دابا انا كتقول توريني، كتبغي تعلمني الكبده. زيد نمشيو يلا. لا كول امي، كول كول. لا بالناقص كاع، نمشي نشوفوا هذا المهدي المنتظر. سلام دريسيه، جبل نفطر والناس هازين التليفونات كيتسناونا نوصلوا. الناس تقولي عارفين غنجيو هنا، كيتسناونا نوصلوا. هازين التليفونات وكيطلعوا في لا لا. الانستغرام. عندي واحد التساؤل، واش الدريسيه هي الام ديال المروكينو؟ صراحة الله هذا المسلسل هذا دوخني ودوخ المغاربة. والله يكمل كلشي بخير. نكملوا هذا المسلسل نشوفوا النهاية ديالو. نزلت عليه الدموع، الحمد لله على السلامة. كاين وفي هاد اللحظة هادي قتلتيني، تتعصر اصاحبي تتعصر. انا جربت هاد اللحظة هادي وما درتش هادشي اللي درتي اخويا ومروكينو، ولكن الله يكمل كلشي بخير. راه الفرحة هادي راه ما يعرفوها غير المتزوجين فقط، الناس اللي متزوجة هي اللي تعرفوا هاد اللحظة هادي ودوزوا هاد اللحظة هادي. الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله. هاد الفيديو هذا دخلت التعاليق ديالو لقيت كل شيء تيعلق تيقول بانهم تيطلعوها على مروكينو، قال لك في العوض بيأذن نساء ودار القيام ديال الصلاة. فالله يحسن العوان، السيد راه واحد هاد اللحظة هادي خاصك تجربها. انا راه دوزت هاد اللحظة هادي، راه تلفت، ما ال mise à jour تخربقت، ما بقيتش عارف شنو ندير، واش نقيم الصلاة واش نأذن. المهم راه قيام الصلاة تا هو راه داخل، تا هو داخل مع الاذان، راه ربما تدير قيام الصلاة في الودن اليمنى ولا في اليسريه، ما عنديش داكشي correct، ولكن راه داخله الاخوان. غير ما نبقاوش نطلعوا على مروكينو في هاد اللقطة هادي، راه الله يحسن العوان. خاصكم دوزوا من هاد المرحلة وتشوفوا الناس اللي مدوزين هاد المرحلة راه غيقولوا لكم شنو تكون في هاد اللقطة هادي وفي هاد، راه الله يحسن العوان. راه شوف، راه الفرحة داخله مع الخلعة، داخله مع مخلطه القضية، مخلطه بزاف بزاف بزاف. راه واحد الحالة تتكون فيها، تتكون اول حاجة خايف على المدام ديالك لا توقع عليها شي حاجة، ولا المولود لا توقع عليه شي حاجة. فاش تشوف داك الدري راه تتفرح، تتقول هذه هي الدنيا وما فيها. وفاش تشوف مولا الدار خارجه هي بخير وعلى خير، تتفرح تتقول الحمد لله الحمد لله. وتتوصل هاد المرحلة ديال الاذان، راه انت راه صافي خاصك تثبت، ولكن راه الله يحسن العوان. اخوان وصلنا لنهاية الفيديو، like ديالكم، تعليق، متابعه القناة باش توصلوا بكل ما هو جديد. ما تنساوش بانكم تعاونوا هذه القناة ب les likes ديالكم، التعليق ديالكم، متابعه القناة باش توصلوا بكل ما هو جديد، باش نكبروا العائلة وباش نبقاو ديما على تواصل. خليو لينا التعاليق ديالكم. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. كيف الحب بالنسبة لك؟ الحب هو الانسان يلقى ربعه الحيوطه، يلقى ما ياكل، يدير تلفازه في فيلم هو ووليداتو وزمانو ويشد الارض، هذاك هو الحب. شي حاجة اخرى كذوب راجل. عندها الحق، هذا هو الحب. اتفق معاك. هو توفير السكن، ربعه الحيوطه، توفر لهم ما ياكلوا، ودير شي فيلم وتفرج فيه، هذا هو الحب. اما سولتوني على الحب، انا غادي نقول لكم الحب هو التعامل الزوين، هو تبادل المشاعر. وغير خليوني ساكت قبل ما تقلبوا لي على المشاكل. انا غير كنبقى ساكت، انايا ما كنقدرش. ورينا نتوما في التعاليق شنو هو الحب. استغفر الله.